انت تاني ارواحي شاركي اطباق منطقتك مع بنات بلادك عبر الفيسبوك مع La Vache qui rit chef. انت هي الشيف. الكسكس كاين اللي يقول لك غير تاع العجوز، كما يقدر يقول لك نحب الجديد بالدقله والجوز. على كل حال ومهما كان، عجائن اكسترا بنان، هذا مكان. عجائن اكسترا بنان، هذا مكان. خلال شهر رمضان 2019، اكسترا عجائن بن حمادي عند شراء كسكس 1 كيلوغرام متوسط نتضامن ب1 دينار للجمعيات الخيرية. رمضان كريم وكل عام وأنتم بخير. بركة رمضان على كوندور، استفادوا من أسعار استثنائية على تشكيلة هواتف كوندور Griffe T5، T7 وال Plume L2 Pro ابتداء من 11 ألف دينار. توجهوا حالا لنقاط البيع للاستفادة من العرض. مع كوندور تلقاو الهواتف بالسعر اللي يوالمكم. كوندور تتمنى لكم سهرة ممتعة. ملي رحت ياما فاتوا الايام، حين كبار ركدي هانية ياما، وليدك ولد حلال وصبار. ملي رحت ياما فاتوا الايام، حين كبار ركدي هانية ياما، وليدك ولد حلال وصبار. ما تخافيش عليا ياما، يبقى راسي مرفوع مهما صار، وكيما وصيتيني ياما نتهلا في خالتي صغار. ما تخافيش عليا ياما، يبقى راسي مرفوع مهما صار، وكيما وصيتيني ياما نتهلا في خالتي صغار. كنا في دار وحدة لمتنا أنا وخوتي عايشين فيها، وكي رحتي شحال تعذبنا يما، وكله راح يما في جهة. خليتيني بلا بيك عايش في ظلمة، والناس تلغوني باليتيم، عايش مقهور بهذه الكلمة. ملي رحت ياما فاتوا ايام حين كبار، ركدي هانية ياما، وليدك ولد حلال وصبار. انت تاني ارواحي شاركي اطباق منطقتك مع بنات بلادك عبر الفيسبوك مع La Vache qui rit chef. انت هي الشيف. كنت غلط ولدي، كنت غلط. على بالكش عم الليله بيتي في البرد انا خويا. اسمح لي. زليخه اش راهي دير هنا؟ ما على باليش، سقسي نسيبتك تفهمك. شي تفهمني؟ هيا هضر معاك. ما على باليش مدام سليمه تقولي ما تدخليش روحك. ما كاينش عرفت دراهم. هاك 20 تاع الدخان تاعك، ما تزيدش تعيط لي وما تدخلنيش في les problèmes تاعك. شعرك راه شباب. من الفوق حاجة شر ما تجي من عندي. انت عمرك ما كنت عند كلمتك. على بالي. ما فيكش الامان. متشرفين. ابراهيم عطم الله الاجر الامني. ما عندناش بزاف من قال الله. الله ما وسع عليه. شوف زينو، غادي نقول لك زوج كلايم قدام الناس. انت جاري وكي خويا، وقفت معايا انت ومرزاق في محنتي، يعطيكم الصحة فوق الراس والعين. بصح باه تقعد تتمشى مورايا غادي مولي، هذه ما نقبلهاش. عندها ما تهضر هذه يا المعلم، تاكل على شقاها. ها علاش تخليني مع خويا؟ ربي يرحمك ويدخلك الجنة ان شاء الله. الو، قول راني جايب لها دراهم، قول يسنى لي. اما لا دراهمك راك جاي مع كاع البوندا، انا ماشي وحدك. شو بالك ما تعرفنيش، هما صحابك يعرفوني غاية. برا ميمتي العزيزة، صرا حاجة في الفرونجه داركم نحرقها بها بمواليها. غادي نحكي لك حاجة بصح تقعد بيناتنا، وبالك تقول باللي انا خبرتك. احكي صاحبي مالك. عمي ابراهيم اللي مات، بو مرزاق وزينه، امهم الله يرحمها قتلها بوهم غلطه، حسبها راهي خادعته، على بها مرزاق ما بغى يحلب حتى واحد. صاحبي هذا dossier. حكى لي زين، هو وليلى راهم متفاهمين، وقال لي بلي راهي طالبه في الشرط تاعها حانوت باش تكوني مهنية. انا عندي كلمة واحدة ما نوليش فيها هدرتي، وهو لا رضا يعرفني، انا الحانوت ما نطولش ونجيبها لها. شا قلتي فيها؟ انا حتى نشوف الحانوت بعينيا ومن بعد نقول لكم رايي. بدأ زليخة غادي تفهميني شي هذا؟ وراهي ليلى. ليلى راحت للجزائر البارح. تسمى انا انت اللي نسمع، انت راكي قابله normal تبعثيها وحدها لالجي. ليلى لقات خدمة وبخلصه شابه، شراك باغيها دير؟ c'est normal تروح. تسمى هكا ولات الهضرة دروك. ياك هي قالت باللي الخدمة هذه باش تعاونها، لو كان ربي يجيب المكتوب وتزوجوا ما تنغبش. هذا كاين، ما تقلقش روحك ولدي، ربي يحفظك. راني نحكي على زينو مرزاق، هذا الزوج مع بوهم مات، ما بغاوش même pas يروحوا يشوفوه على خاطر بوهم الله يرحمه قتل امهم. درت هذا la vidéo باسمي انا، ليك انت يا مرزاق وليك يا زينو، باه تعرفوا بلي نتوما انا ماشي سامع بكم كاع، والعباد اللي كيفكم ناكلهم ماكله. صاحبي مرزاق. oui صاحبي، راني مسحقك صاحبي. غير الخير شكاين. ذاك الرخيص تاع تيتو ماله جا الحومه. السلام عليكم، راني داير هاد la vidéo زوج عباد، راني نحكي على زينو مرزاق على خاطر بوهم الله يرحمه قتل امهم، كانت خدعتها مع واحد من الحومه. زينو شاف la vidéo؟ زينو ما عرفش انا. شكون شافها في الحومه؟ لا الحومه. مرزاق بلع فمك، انت كذاب ما تهدرش. مرزاق بلع فمك، امك في حلب. بالله ما تهدرش على امها، بالله بالله ما تهدرش على امها، ما تهدرش على امها. هضره راه يدور برا كاين منها، غير امك هذه ماتت بال cancer ولا قتلها هذاك الراجل. دوك ماتوا في زوج الله يرحمهم، شي الفايدة كي تعرف. منا ما دارت والو، منا شريفه، منا ما دارت والو، قتلها ظلم. انا على بالي، انا على بالي بكلش. عرفت دروك راك فرحان من عرفت بلي حنا ولاد حرام. زينو ما يكملني قلبي ما يخرج. وعلاش تعاود تهضري على اختك هذيك؟ parce que اختك هذيك كي كيفها كيف امها. ما تهدرش على امها، ما تهدرش. خوك كبير عليك. ما تقلقش ما تقلقش. اي كل هذا اللي برا، انا من خلينا تحت. شو كاين مرزاق؟ ما وانا حلبك شوية تعرفي وارد. كنت حابة نجي لهنا بصح خفت، قالوا لي كاين les agressions. ما كاين والو، غير الناس تهضر برك. بزاف شابه. اروح ماما نحبك شوية. ها؟ يعني تشطح la valse نرجع كان جنتلمان. بركي من السماطه الناس عاد تشوف. هيا s'il te plaît j'ai envie de danser معاك هنايا برا. شدني منا. انت ما تبادلتي وما تعرفيش ترقصيها. انا امو ترقصي المداحات، نعلمك ترقصي المداحات كيف وارد. ما نقدر نخبي لك والو، راك تعرف كل شيء عليا. كي نكون وحدي في الدار نقول ماما انا ما نحكي لك والو، parce que انت ما تحكي لي والو. انت ما نفيقش كيفاش ديك نتلاقاو ونحكي لك كلش. كي كنت في الدار نقول تاني ما نعيطلكش parce que ما انت ما تعيطليش، بصح ما نصبرش عليك. كي ما تكونش معايا نحس واحد ال vide. Tu quittes pas كاع mes pensées. تاني كي تعرفين مرزاق، هذا مرزاق اللي يضحك، مرزاق اللي يرقص وكاع. مانيش باغيك تعرفين مرزاق اللي وشنو؟ اللي ما يتقلقش، اللي ما عندوش مشاكل. نحب نعرفك dans tous tes états، نحب نشوفك فرحان. J'ai envie de te voir triste. أنا pour moi si tu veux pas partager ça avec moi c'est que je suis pas digne de ta confiance. زعما ما تقوليش علي اللي فيها بالفرونسي وكاع. أنا في هاد الدنيا كان عندي غير زينو اللي نثيق فيه، دركا راه عندي زينو وانتيا. راني خايف كون نهضر لك غادي تروحي ما توليش. Je serai toujours là pour toi. شوفي، أنا حياتي كاع بانيها على اللي غلط يخلص، وعلى حقي نديه دراع. أنا صحاب دراهم جاي نكرههم، ماشي صحاب دراهم اللي يخدموا بدراعهم وبعرقهم وكاع، صحاب دراهم هادو اللي بانوا ضربة واحدة، خاطر أنا ليا هادو كلاو حق المساكين وكلاو البلاد وكاع، أنا هادو نقابلهم، عندي صاحبي يجيب لي دوسيات عليهم، نصدم لهم للدار، نقابلهم les factures تاعهم، هاكا نخونهم نخدمهم لدارهم، خاطر هادو ربي ما يسني غير الخير، خاطر هادو بالنسبة ليا سراقين. تسمى أنت سراق؟ تعني escroc. شتي علاه بغيت نقول لك؟ انا خاصك غير ما تقوليش، زعما كي راك تسرق هاد العباد pour toi t'es un héros، راه كيما هاد العباد اذا ماشي كثر منهم، انت non seulement تسرق mais تصدم للدار وتزيد دير لهم chantage، هبلت. باينة بلي كنت غادي تجي معاهم، غادي تجي معايا انايا، غادي تجي مع اللي كيف، غادي تجي مع صحاب دراهم. لا انا نجي معاك في السوق. ايوا كيما تهضري على الفقر انت وتعرفي الفقر انت كابره في القطن، اللي تهضري على الفقر انايا انت باينة بلي غادي نقول لك حاجة انني عارفها. انت غادي تفوتي معايا شوية وقت وكاع تقولي بلي هذا ولد حومه، غادي تحكيها شوية وكاع، ومن بعد غادي تروحي مع واحد كيما انتيا. نهضر مع حيط، نضيع وقتي معاك، هيا خلينا نروح. ما نروحش، mais كي قاعد تضيعي في وقتك راكي قاعدة معايا انايا. هيا خلينا نروحوا، y a pas taxi لهنا. والله ما راني غادي. ايه بنقعد. قلت لك ما تزيدش تعيط لي، مالك انا ماني قاد على المشاكل. صح قول لي علي، عندي خت شباب هنا يعطيني السلعة وانا ندورها له. ما ظنيتش قبل لك مالك، déjà راك عاملها باباها انت يا مال هذا. على بالك انا شفت كنت تما، قسما بالله انا كنت تما كي دار لك زينو فيديو. الا راك راجل دخل الحومه. من هيتك هذا غير نعجة، انا حسابي مع خوه. ودي خطيف ساعة فني خطيف، اقسم بالله العلي العظيم وطيح بين يداه والله ما غادي يرحمك. اي انت تعرفني غاية، والله ماني طالقه براسم ما ندخلها له في راسه. خطيك سعفني، نقول لك خطيك. درك يحكي خبره. دبر راسك، انا قلت لك خويا ودبر راسك، انت تعرف. مرزاق s'il te plaît طلع، خلينا نهضروا بالعقل. مش باين نهضر. مرزاق je suis vraiment désolée، على بالي تقلقت، بس ما قدرتش نشوفك داخل في حيط وانا نقعد ساكته. بصح انا ما قلتلكش دبري عليا. مرزاق sois pas égoïste، لو كان كاش ما يصرالك بعيد الشر تموت ولا تروح للحبس، خممت في خوك عنده غير نتايا، وخممت فيا انايا. وعلاش عليك هاد المعيشة؟ راني هنا وراني قادرة نعاونك. هاد الهضرة اللي مش بين نسمعها، انا ما نبغي حتى واحد يعاوني، ما تفهميش. نقول لك حاجة كي دايرة في راسك بلي راني طامع فيك ولا انت عندك دراهم تعاوني، غير قلعها من راسك. نحبك، tu comprends pas بلي نحبك، لو كان كاش ما يصرالك راني حنموت. وعلاش راك دير لي هكذاك؟ وعلاش tu me repousses هكذاك؟ même انا راني وحدي لهنا، famille تاعي بعيدة، je n'ai que toi، عندي غير نتايا. مرزاق s'il te plaît اروح معايا. تعال طلعي للدار بعد نهضروا. مرزاق s'il te plaît. قلت لك روحي للدار بعد نهضروا. ايوا واش درتيها؟ لازم نجيب فوتوكوبي تاع النكوة تاعها. سمو عمران ياسين، 25 عام، الخدمة agent sécurité في restaurant. بالتالي شيكون؟ قدرت نعرف حاجة واحدة، بلي النكوة مخدومة مزورة. هذا اللي نجمت عليه السي يوسف. هذا نجي خلاك تنجخ فيه قدامي، في واش يفيدني انا؟ ها؟ يبغي نعرف اش يكون، وين يخدم، مع من، شي spécialité تاعه، في شي ولا ماشي في شي؟ الله غالب، هذا ما قدرت نعرف عليه. هذا بين ليلة ونهار بان مع خالد، من هذاك النهار ما تفرقوش دقيقة، حتى واحد ما يعرفه كيفاش جابه ولا كيف تعرف به. ثاني ما لازم انت ما نتكلش عليك تايا، ما صلح والو. بصح على حسب فهمتي normalement هو اللي دار العفسة تاع التسجيلات، parce que انا رجال خالد نعرفهم كاع، يجيبوا سلعه، يدوا سلعه، يسربوها، يلعبوا على la police، بصح باش يديروا عفسه كيما هذه تاع التسجيلات ما كانش. قلت لك وداك راني شامة، اسمها l'affaire هذه تاع l'enregistrement من تحت راسها، هو اللي دار. هي لا ما نجيبوش حنا تاني واحد يخدم لنا خدمة كيفها. شفت واحد بصح ما يصلح لوالو، قلت انا نلعب كيما راهم يلعبوا لي. قال لك اسيدي راهم مكوفرين رواحهم. خالد بهذا l'enregistrement هذا الولي درعي، لازم نلقى عفسه كيفاش نسلك من الحب اللي راه مكتفني به. دبر راسك، هذا بنادم تجيبه هنا لعندي، سمعت؟ لعندي هنا بلا ما يسمع خالد. Démarrer. D'accord سي يوسف. ماما لا مالك كيش ما تهضرش معاك هادي، الله يبارك شوية عيانه هاد الايامات. راسها ضرها برك ما راسها برك ضرها. لا ماشي توحم، مانيش توحم. انا عرفت دايما بدي قلت لي هكا كارها. واه ما على بالي على بالي على بالي. غادي نروح ما نخدم اليوم. واه ما شفتها ما شفتها ودرت معها الواجب واكثر. ما غادي نخدم، غادي نروح نخدم، يا غادي نراكروش عليك. ما سلمي على سليمة، يا صح صح. انتيا قاعدة هنا والناس تحفر لك. شو معنى هاد الهضرة؟ لا والو، غير زيدي على نيتك. ما حنبوك ما تزيدينيش، لكن كي تهضري على مليكة الغريان صاي ما غاديش نديه، ولكن كي تهضري على القش اللي شريته غادي نمده في سبيل الله. حتى حاجة ما صدقت لك. وانا نقول لك حاجة، هضري على روحك، déjà هضرتك تدخل من تخرج من. كي شاربه الدواء؟ اني كليت ثلاث حبات، ان شاء الله نرقد ما نوض. بهاد الشر عليك يا بنتي، وكان سيب عمري نعطيها لك. هيا تصبحي بخير. سلامه. ديري pause وغاولي روحي على la page Facebook تاع La Vache qui rit chef، عندك ما تتفرجي. كوسكوس اذا ماشي traditionnel jamais يمسو. Lo adoriamo de un modo nuevo. وكاين اللي يحبوا بطريقة جديدة façon تيراميسو. على كل حال ومهما كان عجاين اكسترا بنان، هذا مكان. خلال شهر رمضان 2019 اكسترا عجائن بن حمادي عند شراء كسكس 1 كيلوغرام متوسط نتضامن ب1 دينار للجمعيات الخيرية. رمضان كريم وكل عام وأنتم بخير. ماما روحي تحكي مع ليلى. أنا راح نرقد، سلمي عليها. صح. وراهي ما راحت ترقد. مسكينة توحشتها، عينة بزاف. هيا احكي لي، قولي لي كي دايرة تزاير شابه؟ واه شابه، بصح وهران خير منها. الا تزعقي عليا، كنتي فيها الشادك تخرجي منها. الخبزة نريمان اختي، الخبزة. اودي بركي ما تلعبي فيها، باغية تقول بيني. انتي ما تتبدليش كاع، والله لا توحشتكم، توحشت ريحه وهران. ليلى طلعي la voix شوية، ماناش نسمعو فيك. صاحبتي راهي راكده. قولي لي دليله، شا درتي في صوالح العرس؟ كملتي كل شيء؟ مازال باقي واحد الصوالح. وهي وين على بالها يا اختي؟ سقسيني انا نقول لك، تقول انا اللي غادي نتزوج ماشي هي. حقا ليلى نسيت نقول لك، ماشي مرزاق عرفوا باللي عنده مدامه؟ لا براس ما كيما راني نقول لك، شافوها معاه في الحومه وصلتها بلوطوتها. حتى انتي طفرت فيك. واه اختي واه، طفرت فيا في الاول دليله ومن بعد انا شتي كاع خرجنا منها صحراء، ما عندناش الزهر. ونزيدك هذاك مرزاق دا هذاك الربيع ولد خير البز، واه لا الطبيبة تاعه باه يداوي، ومنها هو تاني داوي روحه يا اختي. البنات. يعطيك امانه حطيها في cosmétique في مارافال، علي يعطيك ال numéro، عيطي للسيد يفهمك وين exact. علاش كاين تاني حمبوك؟ اللي يخدم غير الكحله. انت شاد دخلك، رفدي الامانة من عند علي حطيها عند السيد. انا عييت من المشاكل تاعك. شوفي ما تقلقينيش، sinon اقسم بالله نصدم لك الدار. صحا صحة صحة، دوك نروح عنده. هيا مشي. قول لي رضا، هدرت مع علي باش يخليك دير banquier عنده في القهوة؟ لا مازال. واش راك تسنى؟ انا ماذا بيا يهضر مع مرزاق ويحشم منه. ما نهضرش مع هذاك، ما يحشم حتى واحد. راك باغي يعطيك القهوة، بعت امك عند خالتي عايشه هي décidée. انت مهبول نتايا، زوالي وبيدي زواليه، الفقر نيشان. شي كيما اللي يعرفوا صوالحهم، هم يدوروا في البورش يا محاينه. تبلعش فمك. شا قلت انا؟ ما قلت والو. هما واحد فينا يتصوفا ويصوفينا معاه. علاش معانا؟ انا باين دوخ، انا هذا اللحم باين يدوخني، عندي الكباش وانا الدجاج على راسه. لا ما تقوليش باين تعشيهم الدجاج. على هادو يسواو الدجاج؟ باين نهضر معاك دروك، بيت خرقشنا غادي كل ما نجمعو غتجبدنا على العشاء، اي عشيهم اللي راك باغي وهنينا صاحبي. صاحبي ما تزعفش، احسن عاوني، انا يضرب في هذاك الخضار هذا قال له ما غاديش يدير عرس يدير anniversaire، والله لا قالها خاصنا نضحكوا، قال له بيدير anniversaire انا باين نخلعهم كاع يفرحوا كاع ياكلوا. صافي دير على حسابك صاحبي، انت انسان زوالي، انت انسان قال لي دير على حسابك. شنو قلت عليها زينو؟ العرس كاع يهبلوا ودليله تنخلع. دير عليا مد الدراهم خالتي زوليخه وهي تدبر راسها. انا كنت باغي نقولها وما قالت لي لا، قالت لي يدوا لك دراهمك ويروحوا. وامك vrai موسوسه، والله لا غادي تهبلكم. معاكم ويا كريم. تفضل مرحبا. دير ولد عمي. يا ولد عمي. زينو صاحبي. كي راك؟ ça va. كي راك كريم؟ هذه غيبه. ça va شوية، عشتكم ما تسقسوا ما والو. معليش انا نجي نشوف ولاد عمي. ايوا المولاي مزيان راك شوية؟ عجبتني هذه مولاي، عقوبه لك كريم. ان شاء الله صاحبي. عقوبه لي غير وحده؟ مرزق ثاني عقوبه لي. وانا ماشي مبان لك موغلي، انا عايش في الغابة وتشوفيا. هادي غير زير روحك، زير روحك ورانا هنا. طب من وين انا قارع؟ كاين غير واحد الناس ما فهموش رواحهم. اسمعني رضا، العرس عرس دليله ثاني، روح سقسي مرتك، سقسي دليله شوفها شا خاصها وكاع، العرس ثاني عرسها. لا غادي نشاورها نعيط لها في التليفون. oui راه دبر راسك صاحبي. صاحبي الماء والكازوز عليا، مركيها تما. والله لا كنت حاصل فيهم. عرس غادي نقام لك باطل انت. والخدمة تعيي بزاف، مولات الحانوت مزيرتنا، النهار كاع وحنا واقفين على رجلينا. بصح اللي تعلمتها في سيمانه وكان قعدت حياتي كامل في وهران ما غاديش نتعلمها. ايوا صاي تحبسي معاهم؟ نقول لك صح سي خالد، ماشي هذا اللي راني باغيته. تولي الوهران؟ واه علاه لا، نزوجو دليله اختي قبل ومن بعد نشوف كيفاش هما غادي يتعاوني. راني باغية نحل حانوت صغير على حسابي. ما صاي عاونتي. واه على ربي. بصح على بالي لو كان نسحقك sûr ما غاديش تسمح فيا. sûr؟ علاه sûr؟ على خاطر شو وقفت معايا شحال من خطره، وانت راجل وبزاف ناس ملاح. لا راني غالطه. تزوجي بيا؟ جواله قلت لك تتزوجي بيا؟ هذوما الفحلات اللي وقفوا مع رجالهم في الشدة. راني خايفة، راني نرجف. تخافيش، راني هنا، حتى حاجة ما تخصك. عطاني ال numéro تاع السيد وعطاني الأمان. هاكي. اعطيه له وقولي له السومه هي هي والحساب من هنا السيمانة. صح. هاي هاي اختي خاطيني والله لا خاطيني. ملي رحتي ياما فاتوا الايام حين كبار، ركدي هانية ياما وليدك ولد حلال وصبار. ملي رحتي ياما فاتوا الايام حين كبار، ركدي هانية ياما وليدك ولد حلال وصبار. ما تخافيش عليا ياما يبقى راسي مرفوع مهما صار، وكيما وصيتيني ياما نتهلا في خالتي صغار. ما تخافيش عليا ياما يبقى راسي مرفوع مهما صار، وكيما وصيتيني ياما نتهلا في خالتي صغار. كنا في دار وحدة لمتنا أنا وخوتي عايشين فيها، وكي رحتي شحال تعذبنا يما وكله راح يما في جهة. خليتيني بيك عايش في ظلمة والناس تلغوني باليتيم، عايش مقهور بهذه الكلمة. ملي رحت ياما فاتوا الايام حين كبار، ركدي هانية ياما وليدك ولد حلال وصبار. كوندور تتمنى لكم سهرة ممتعة. بركة رمضان على كوندور. استفادوا من أسعار استثنائية على تشكيلة هواتف كوندور Griffe T5 T7 وال Plume L2 Pro ابتداء من 11,000 دينار. توجهوا حالا لنقاط البيع للاستفادة من العرض. مع كوندور تلقاو الهواتف بالسعر اللي والمكم.